السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحه لاباس؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وتكونوا الف خير ان شاء الله. نلقاكم في هذا الفيديو احسن الاحوال يا ربي. اليوم البنات بغيت نصغر بشويه ديال الشريحه في الثومه. بغيت نحضرها وقلت علاش ما نحضرهاش مع نعمل الفيديو نحضر مع المشاهدين حتى هما يستافدوا، وكما تعرفوا الكرموس راه صحيه. المهم اخوتي هانتوما معايا، عندي هنا الشريحه كما كتلاحظوا، عندي الشريحه وعندي هكا الشريحه مفتوحه هكا مشرحه، وعندي هكا بصحيحه يابسه صحيحه هكا. ما خوتي هانتوما معايا، نختار على اللي زوينه. هانتوما خوتي بغيتو عرفوا خوتي هاد العام راه ما جاتش الكرموس قليله. هاد الكحله نحيدها من هكا نقيها. صراحه البنات كتجي زوينه وكتجي رائعه. عرفتي يا البنات ان البرد اللي فيه البرد او الكحبه او داكشي كتجي، عرفتي، غزاله البنات وكتداوي كتصفي. كما كتعرفوا دابا الشريحه ولا هاد الكرموس ولاو يصاغوا منا حتى الحلوى. نتوما البنات علي زوينه. نمشيو هكا كلها كنقوها باش دابا شي وحده خايبه. هانتي كنفتحها زوينه البنات. هذه البنات انا يبست الراسي، بست عندي في السطح. هانتي البنات زوينه. نتمنوا البنات هذا الفيديو ده استفدوا منه ان شاء الله. يا البنات دابا غنولي نجيب الكسكاس نحط الشريحه ديالي تبخر. يا البنات هاد الثومه اللي كنت صايبت معاكم في داك الفيديو، هانتي تبارك الله بيضه غزاله. شتي كتلاحظوا كي باقا؟ هذه هي الثومه اللي صايبت معكم في داك الفيديو قبل الفيديوهات من هادوما. تبارك الله البنات كتبقى تجي رائعه. دابا بنعمل هانتي معلقه ونص ديال الثومه، معلقه صغيره. دابا نحطها تتبخر. نجيب هاد نرد على هاد الثومه، نرد عليها هكا هاد الشريحه هكا. غنجيب هاد الملفه البيضاء باش تقربوا ما يطلعش يرجع في هاد الشريحه، باش تولي لنا رطبه ونرجع معكم ان شاء الله. دابا غنجبدها هاد تبخرت هي فيني كما كتلاحظوا. بعدين الكاميرا باش الكاميرا ما تطببش. هانتي البنات هذه الثومه
اما كلشي طبسل. نضيف لها شويه البنات ونطحنو. نتوما البنات شوفوا البنات راها سخونه، طاحه صغيره صغيره، طحنا ليها شوار رائعه البنات. هذه الكعبه رائعه، اولا ضربك البرد مع القفص كل نهار مع القفص الصباح. غنزيدو عليها بنات الزعتر، عندي منقعي كما كتشوفوا الزعتر. صافي البنات دابا غنضيف زيت بلديه معاها باش نطحن. نتوما البنات قريعه، حيت منا عملوا اللي بغيتو ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت ولا كاس، المهم على حسب الكميه اللي عندكم ديال الشريحه. البنات غنزيدها شويه ديال الزيت، هذه هي كترقد البنات في الزيت. انا هذه مع الرقداش غنطحنا فيها، كاينه اللي كترقد هكا شريحه هكاك صحيحه كنرقدها، انا هذه ما كان مع الرقداش غنطحنا في الزيت مع الزعتر والثومه. الله يا ربي على كرم صرجعت رائعه البنات، والله ما استغناو عليها ان شاء الله. الا عملتوها ما استغناوش عليها البنات. اللي بغى يعمل الجنجله المحمر يعملو. انا عملت هنايا الثومه كما قلت لكم، الثومه بخرتها مع الثومه، الشريحه مع الثومه، وواحد جيت نطحناه. عملت الزعتر وعملت الزيت بالعود، الزيت بلديه ماشي الزيت النباتيه، الزيت بلديه. هانتوما البنات رائعه البنات، والله حتى رائعه، القسم رائعه بزاف. عرفتي البنات البروده زوينه زوينه بزاف، اولا كفاك الكعبه نديرها للكبار للصغار لنادم كبير. بركه ليا البنات. هانتوما البنات عندي البنات مع ماء غير عزاج، تشوف صافي البنات غنعمرها ونخليها تبرد، نعمرها في القرعه ونخليها تبرد
على برا، الوقت برد نحشيه في الثلاجه. صافي نص الصباح الدراري اللي يعملوا ديك المعلقه وعاد كيفطروا. البنات رائعه البنات والله حتى رائعه بزاف. شفتوا؟ يلا البنات نخلي هانتوما البنات، نتمنىكم هذا الفيديو تستافدوا منه بزاف، راه صحي. وغنعمل على الزيت على لوجه. صايت معكم هاد الشريحه اللي بخرت وطحنتها. نتوما البنات قسما بالله البنات الا رائعه بزاف. كما قلت لكم البنات الاختيار ديالكم، انا كنقولها لكم منعوده. اما عملوا السحتار والثومه، واما عملوا الثومه والشريحه والجنجلان. الجنجلان تتبخر، خصكم تتبخر. وقت تتبخر وطحنوها عاد ولو عملوا معها الجنجلان، والجنجلان يكون محمر. ما بغيتوش الجنجلان البنات، الجنجلان فيه الفائده حتى هو زوين. بغيتو البنات عملوا السحتار مع الثومه والشريحه، عاود الاختيار ديالكم. هما البنات خليكم مع الفيديو ان شاء الله. نتمنى تجربوها البنات وتردوا عليا ان شاء الله. زوينه البنات بزاف. الكرموس يابسه زوينه بزاف بزاف، صحيه. في الصباح تكون فيك يضربك البرد، ولا تاكل كحبه المعلقه في الصباح على الخوا، وكون راقده عندك في الزيت. راه عندي مطحونه كما لاحظتوا، مطحونه في الزيت بلديه، الزيت ديال العود ماشي زيت نباتيه. المهم اخوتي نتمنىكم تفاعلوا مع الفيديو ان شاء الله وتستافدوا منه، والاشتراك ولايك وتكوا على الجرس وصلكم كل جديد ان شاء الله، والبارطاج مع الحباب ديالكم وخوتكم وصحاباتكم، واللايك. وشكرا لكم بزاف. نتمنىكم تفاعلوا مع الفيديو ان شاء الله.